بسم الله الرحمن الرحيم. معانا ان شاء الله السكشن الثامن. السكشن ده هنشرح الهاند ليم. تمام. اول حاجه كده احنا عندنا ايه؟ عندنا شويه ريجونز اللي احنا كنا متفقين عليها. هناخد الريجونز الاول، بعد كده البادي برومانسز، بعد كده الجوينت انجكشن. تمام. تمام. اول حاجه كده بالنسبه للجلوتين ريجون اللي هي المنطقه دي اسمها جلوتين ريجون. هنا نفس الكلام، منطقه جلوتين ريجون دي اللي بحقن فيها اصلا انترماسكولار ورا. تمام. بعد كده عندنا التيوبر كوكزي، ده الحته دي التيوبر كوكزي اللي هو البروز اللي طالع هنا. تمام. ده الحته دي اللي هي الاسكياتيك تيوبر ريجون. تمام. هنا نفس الكلام اسكياتيك، وهنا بالنفس الكلام تيوبر كوكزي. دي عظمه الفيمور، دي طبعا عظمه البلفيك يعني. تمام. بالنسبه للعظمه دي اسمها عظمه ايه؟ عظمه الفيمور. المنطقه بتاعتها اسمها الفيمورال ريجون. الفيمورال ايه ريجون. هنا برضو نفس الكلام الفيمورال ريجون. تمام. طب بالنسبه للجوينت اللي هنا اسمه ايه؟ اسمه الستايفل جوينت. ستايفل جوينت ايه ريجون اللي هو رقم 9. تمام. رقم 9 اللي هو الحته دي. تمام. قدامها الحته العظمه الصغيره دي اسمها ايه؟ اسمها الباتيلا ريجون. تمام. بعد كده تنزل تحت عندي هنا ايه؟ التibia والفيبولا. هيبقى المنطقه بتاعتها اسمها ايه؟ اسمها كرورال ريجون او كرورس ريجون. تمام. المنطقة دي اسمها ايه؟ اسمها الكروليشن، واتوقع ان المنطقة دي هي اللي جاية ان شاء الله. هي المنطقة دي هي المنطقة بتاعت الستايفل جوينت ريجون. تمام. دي الحتة دي اسمها ايه؟ الترسل ريجون. ترسل ايه ريجون. الحتة دي الترسل ريجون لان فيها الترسل بون. في العظمة بقى اللي شبه الاوليكرينون قدام في الفورلم، العظمة دي اسمها ايه؟ اسمها الكالكينيوس. فبسميه الريجون بتاعتها اسمها الكالكينيال ريجون. الكالكينيال ايه ريجون. تمام كده. تمام. خلصنا اول سلايد. تمام. هنا نفس الكلام، وهنا خلي بالك مركز على الكرورس اللي هي الكرورس ريجون اللي انا قلت عليها او كرورال ريجون. تمام. وده طبعا اللي هي ايه؟ الترسل. وطبعا اللي تحت دي اسمها ايه؟ ميتاترسل ايه ريجون. ميتاترسل ايه ريجون. تمام. ده طبعا اللي هو ايه؟ اللي هو الاسكياتيك تيوبر ريجون. نفس الكلام هنا ايه؟ هنا التيوبر كوكزي ريجون. تمام. وهنا الاسكياتيك، وهنا الستايفل، وعندي الباتيلا، وهنا طبعا الكرورال، وهنا الميتا ترسل، هنا الاسكياتيك، هنا الجلوتيال. هنا بقى ايه؟ البادي برومينانسز. تمام. عندك هنا الساكرال تيوبرستي، هنا عندك ايه؟ عندك التيوبر كوكزي، هنا الاسكياتيك تيوبرستي. تمام. هنا عندي تو برومينانس. تمام. اللي هم ايه؟ اللي هم يا سيدي اول حاجه انت عندك الجريتر تروكانتر والسيرد تروكانتر. السيرد تروكانتر وده الجريتر تروكانتر. تمام. هنا نفس الكلام اهو، هتلاقي هنا ايه؟ الجريتر تروكانتر والسيرد تروكانتر. تمام. المنطقه اللي هنا في الستايفل جوينت عندك هنا ايه؟ عندك 3 عظام، الباتيلا اللي هي الاولى دي. تمام. اللي تحت هنا المنطقه اللي هنا. تمام. اللي هنا نفس الكلام في الصوره اللي جنبها. تمام. هتلاقي ايه؟ هتلاقي اللاترال ايبيكوندويل بس بتاع مين؟ بتاع الفيمور. اللاترال ايبيكوندويل بتاع الفيمور. وعندك عندك اللي هو ايه؟ التيبيال تيوبرستي اللي هو اللي هنا. تمام. التيبيال تيوبرستي اللي هو اول حاجه في التيبيا. تمام. وعندك هنا البروزين دول اللي هم ايه؟ اول حاجه الكالكينيوس اللي هي اللي ورا، كالكينيوس بون. كالكينيوس بون. تمام. واللي هنا اللي قدامها دي اللي هي ايه؟ اللاترال ماليليوس. لاترال ايه؟ ماليلس. لاترال ايه؟ ماليلس. في الميديال ماليلس وفي اللاترال ماليلس. اللي زيها في الفورلم اللي هم كانوا ايه؟ اللي هم اللاترال ستايلويد بروسيس اوف ايه؟ اوف ريديوس. والميديال ستايلويد بروسيس اوف ريديوس برضو. تمام. احنا عندنا هنا ايه؟ اسمها اللاترال ماليلس. تمام. خلاص خلصنا الموضوع ده. تمام. نفس الكلام هنا بيرجع، قالك الساكرال تيوبرستي، تيوبر كوكزي، الاسكياتيك تيوبرستي، الجريتر تروكانتر فيومرس. مش هي المفروض مش هيومرس، مفيش هيومرس هنا. تمام. المفروض هي طبعا ايه؟ الفيمر. تمام. الفيمر طبعا. تمام. الستايفل جوينت اللي هو ايه؟ اللاترال ايبيكوندويل فيمر. تمام. التيبيال تيوبرستي، الباتيلا، الترسل جوينت. هنا عندك اللاترال ماليلس. تمام. وعندك الميديال ماليلس والكالكينيوس. الكالكينيوس دي مهمه جدا على فكره. تمام. هنا نفس الكلام، قال لك ممكن اجيب لك ايه والبي والسي، واقول لك مثلا ايه هو ايه. الايه مثلا هو الساكرال تيوبرستي، هنا التيوبركوزي، هنا السكياتيك
هنا مش عارف الجريتر تروكانتر، هنا السيرتو تروكانتر، هنا مش عارف الباتيلا، هنا اللاترال ايبيكونديل الفيمور، هنا ال هنا اللاترال ايبيكونديل الفيمور، هنا التيبيال تيوبريستي، تمام. هنا الكالكينيوس، هنا مش عارف المهم يعني كل لا ده اللاترال مالس طبعا زي ما احنا قلنا، وهكذا يعني كله بالكلام بيتعاد خلاص. النيرف بلوك عندي، النيرف بلوك احنا هنا هنرتاح خالص يعني. عندك اتنين، يا اما تيبيال نيرف يا اما الفيبيال نيرف، لان اصلا الجزء اللي ورا اصلا ما بيخدروش اصلا الحاجات دي، بيخدروا حاجه اسمها بيديورال انستيزيا، تمام، اللي هو بيجي عند بيخدر الجزء اللي ورا كله يعني عامه يعني. فالمهم يعني التيبيال نيرف والفيبيال نيرف، طب انا بخدر ازاي يا سيدي؟ قال لك والله باجي اجي من فوق الهوك ب10 سنتي، من فوق هوك تمام ب10 سنتي، تمام، واروح جاي ده من الميديال اسبيكت، تمام. لو انا عايز اعمل نيرف بلوك للتيبيال نيرف، تمام، فهعمل ايه؟ هعمل اجي في جروف هلاقي ما بين الاكيلس تندون ما بين الديب فليكسور تندون، تمام. الديب فليكسور ايه تندون، الناس اللي بتتلخبط زي حالاتي يعني، تمام، عشان ممكن ما اعرفش مين الميديال ومين اللاترال. التيبيال نيرف طالما في تي، تمام، يبقى انا فيش من اللاترال، تمام. كلمه لاترال، كلمه لاترال فيها تي، تمام، يبقى انا مش بتاعتي، تمام، يبقى هي ايه؟ الميديال اسبيكت، تمام. تاني حاجه بالنسبه للمصل اللي فيها تندون، تمام، التندون بتاع المصل دي هل هو ايه؟ هل هو اكستنسور ولا فليكسور؟ طالما فيها تي يبقى مش بتاعتي برضو، تمام، يبقى لو فيها تي مش بتاعتي، يبقى دي فليكسور تندون واكيلاس ايه تندون، ده في الميديال اسبكت. بالنسبه للفيبولا عندنا ايه؟ عندنا ما بين مصلتين، بحقن ما بين عضلتين، تمام، اللي هو اللاترال ديجيتال اكستنسور واللونج ديجيتال اكستنسور، تمام، اللي هو الديجيتال اكستنسور اللونج واللاترال، تمام كده. ما بينهم بحقن ايه؟ عشان اعمل نيرف بلوك للفيبولا نيرف، تمام كده، تمام. يبقى مراجعه سريعه، التيبيال نيرف بعمل نيرف بلوك للتيبيال نيرف والفيبولار نيرف. التيبيال نيرف في الميديال اسبكت، الفيبولار في اللاترال اسبكت. هنا ما بين الاكيلس وما بين الديب فليكسور تندون، هنا ما بين اللاترال ديجيتال اكستنسور واللونج ديجيتال اكستنسور، العضلتين يعني. وطبعا فوق الهوك ب10 سم. او هنا نفس الكلام، هنا الناحيه الميديال اهو ما بين في الجروف هنا اهو، تمام، وهنا ايه؟ ما بين العضلتين. هنا الفيبولار نيرف، عرفت ازاي ان هو فيبولار نيرف؟ قالك هو في اللاترال سايت اصلا، واحنا قلنا اتفقنا ان طالما فيها تي، تمام، طالما فيها تي، تمام، يبقى هي في الفيبولار، تمام، لان التيبيا فيها حرف التي، يبقى مش تبع اللاترال، تمام كده. هنا نفس الكلام، هنا قالك ايه؟ قالك دي ممكن الصورة دي تيجي في الامتحان اصلا، تمام، لان هو جاب لك هنا الناحية الميديال، تمام، وقالك هنا ايه؟ راح مش هقولك على الحتة دي. وهو طبعا الجروف ما بين الاكيلاس تندون اللي هنا، تمام، وفوق الهوك ب10 سنتي، تمام، وما بين ايه؟ وما بين الديب فليكسور ايه تندون، تمام. يبقى هنا ايه؟ يبقى انا في التيبيال نيرف، بعمل نيرف بلوك للتيبيال نيرف. هنا الجوينت انجكشن، الهيب جوينت ده طبعا الهيب جوينت اللي ما بين ايه؟ ما بين البلفيك وما بين الفيمر، تمام. قال لك باجي عند حاجه اسمها تروكانتريك نوتش ده اللي هو ما بين الكرينيال، اللي هو بين الكرينيال والكودال بارت اوف جريتر ايه تيوبركل، تمام. بعمل كرينيو ميديالي، تمام، عند 45 درجه، مش مهم يعني. بعمل ايه؟ كرينيو ميديالي. فده كده الهيب جوينت انجكشن. اهو نفس الكلام، ممكن يجي يعمل لك كده ويقول لك هو ايه بيعمل ايه. هتقول له جوينت انجكشن في الهيب جوينت كرينيو ميديالي بتوين ايه؟ عند التروكانتريك نوتش بتوين الكرينيال والكودال ايه؟ كرينيال والكودال جريتر تيوبركل، جريتر قصدي تروكانتر. اللي بعد كده عندك ستايفل جوينت. حته الستايفل جوينت ده اصلا كومباوند جوينت. ليه كومباوند جوينت؟ لانه ما بين الفيمر وما بين ايه؟ الباتيلا وايه؟ والتيبيا، تمام. طب لو مع الباتيلا هيعمل جوينت اسمه فيمرو باتيلر، فبيعمل تو كوميونيكيتد ساكس، يعني زي شنطتين كده، كيسين او شنطتين، تمام، متصلين ببعض. طب في الفيمرو تيبيال، قالك الفيمرو تيبيال ما بين الميديال واللاترال ساكس، وبتكون نوت كوميونيكيت، يعني مش متصلين ببعض، تمام. تعال نشوف اهو. هنا عندي الباتيلا دي، تمام، وادي هنا دي التيبيا، تمام، وادي عندي هنا تو ليجامنت، عندي تو ليجامنت على الجنبين وفي 3 ليجامنت في النص. طب ايه هما؟ قالك في 3 بتسمين على الباتيلا، تمام، وفي 2 كولاترال على الجنب، تمام. تعال نشوف. قالك الناحيه الميديال، ده الناحيه الميديال وده الناحيه اللاترال.
تعرف من ازاي منين الناحيه الميديال من اللاترال؟ قال لك من الناحيه اللاترال بتلاقي ناحيه ايه؟ ناحيه الفيبيولا. تمام. طب الناحيه اللاترال الناحيه الميديال ناحيه ايه؟ التيبيا. تمام. تمام خالص. يبقى ده ناحيه الميديال ناحيه ايه؟ ناحيه التيبيا، والناحيه اللاترال ناحيه مين؟ ناحيه الفيبيولا. تمام. فقال لك يا سيدي عندي في النص بقى، في النص 3 باتيلر. عندك حاجه ناحيه الميديال اسمه ميديال باتيلا، ناحيه اللاترال باتيلا. طب اللي في النص قال لك ميديال باتيلا. تمام. قال لك في 2 ساكس هنا اللي هم الكوميونيكيتد. تمام. لو حقنت في اي واحده فيهم يبقى انا ايه؟ فيمرو باتيلر. فيمرو باتيلر. تمام. فيمرو باتيلر انجكشن في الجوينت. طب لو حقنت في اي واحده على الجنبين، تمام، يبقى انا كده في ايه؟ في الفيمرو تيبيال. فيمرو تيبيال. قال لك ما بين الميديال كولاترال وما بين ايه؟ وما بين الميدل، ما بين الميديال باتيلر. ميديال بالكولاترال وميديال ايه؟ باتيلر. هنا ما بين اللاترال كولاترال واللاترال باتيلر في ساك برضو. لو حقنت في الاتنين دول يبقى انا ايه؟ يبقى انا في الفيمرو تيبيال. تمام كده. تمام. ممكن يجي يقول لك ايه بتعبر عن ايه، وبي بتعبر عن ايه، وسي بتعبر عن ايه. هتقول له ايه مثلا؟ بيعبر عن الجوينت انجكشن في الساك، في اللاترال ساك اوف اللاترال ساك بتاعت ايه؟ الفيمرو ايه؟ فيمرو تيبيال. تمام. وهنا ايه؟ في سي اللاترال ساك. تمام. وهنا ايه؟ في الميديال ساك. تمام. تمام. بس يا سيدي حوار سهل خالص يعني. ده الفيمرو تيبيال اهو. عرفت ازاي ان هو فيمرو تيبيال؟ قال لك في كولاترال ليجمنت، ما بين الكولاترال ليجمنت وايه؟ وما بين اللاترال باتيلر. يبقى انا في اللاترال ساك. اللاترال ساك فيمرو تيبيال. insert between lateral patella واللاترال ligament. اللي بعده فيمرو باتيلر واللاترال فيمرو تيبيال ساك. هنا الفيمرو باتيلا. تمام. لانه عند الباتيلا. وهنا عند ايه؟ اللاترال فيمرو تيبيال ساك. نفس الكلام، كله كلام من العيد. الفيمرو تيبيال نفس الكلام، ميديال ساك عند الميديال. عرفت ازاي انه مين الميديال؟ قال لك في الميديال باتيلا والكولاترال ميديال كولاترال. تمام. هنا ايه؟ قدام الباتيلا ناحيه الميديال، ناحيه جوه. هنا نفس الكلام اهو. تمام. اللي في النص دي عبارة عن ايه؟ فيمرو باتيلر. ليه؟ لان الباتيلا هنا ايه؟ باتيلا هنا. تمام. يبقى وش على ايه؟ فيمرو باتيلا على الجنبين. يبقى خلاص، يبقى المفروض هنا ايه؟ واحدة ميديال واحدة لاترال. مين الميديال؟ دي الميديال. ودي ايه؟ دي اللاترال. البي اللاترال فيمرو تيبيال. وهنا الميديال فيمرو تيبيال، ميديال ساك يعني. اللي بعد كده قال لك الترسل جوينت دي ما ركزتش عليها قد كده يعني، فكنسلها يعني، مش مشكلة يعني. هو عامة يعني عشان ما نكنسلش حاجة يعني. عندك دي المفروض التibia، هو دي الترسل بون. تمام. المفروض عندنا حاجة اسمها تيبيو ترسل ساك دي ما بين ايه؟ قالك ناحية الميديال. هي عامة ناحية ميديال كولاترال ليجمنت، ما بين الميديال كولاترال ليجمنت والتندوم بتاع التبياليس كرينياليس. بس كده. بسم الله توكلنا على الله. بالنسبة بقى للبارت 2 بتاع السكشن الثامن، هنتكلم عن اللنج، البركشن والاسكالتيشن، وبرضو نفس الحاجة الاسكالتيشن بتاع الهارت. تمام. عايزين نعرف اول حاجة الحاجات اللي قدامنا دي اللي هي الريبس دي في جزء عظمي وفي جزء ايه؟ وفي جزء تبع الاسترنم اللي هو حاجة يعني زي غضروفي، جزء عظمي وجزء غضروفي. تمام. تمام كده. الحاجة دي ايه؟ خلاص. ده طبعا عظمة الاسترنم اللي هي عظمة القص يعني، وده الحاجة الضلوع وهي ماسكة في ايه؟ في الكارتليج. تمام. ده منطقة ايه؟ البركشن والاسكالتيشن. لو هنقول بقى بالنسبة للمنطقة بتاعة البركشن والاسكالتيشن بتاعة اللنج، تمام، يبقى احنا قلنا اول حاجة هو الخط الموازي للفيرتبرال كولوم. تمام. الخط اللي فوق ده. تمام كده. تمام. بالنسبة للخط اللي قدامه اللي هو الكرينيال ده، حاجة من عند مين؟ حاجة من عند الاسكابولا. تمام. واخد نقطة. تمام. طب من عند تحت، من هنا من عند الاوكرينو، قصاد الاوكرينو على طول باخد ايه؟ نقطة. تمام. طب خدت نقطة من هنا وخدت نقطة من هنا، اروح شادد الخط. تمام. بخدت خطين، معانا خطين، خط موازي للفيرتبرال كولوم وخط من عند الاسكابولا لحد الاوكرينو. تمام. طب بالنسبة للخط اللي هو البيزل بقى اللي هو الحتة دي، تمام، باجي من عند مين؟ قال لك بص يا سيدي، الاول كده انت عندك الريبس متصلة بيه. الريبس فيها جزء عظمي وفيها جزء ايه؟ وفيها جزء
زي كوندروزس. تمام، في كوندروزس يعني جاي من ايه؟ جاي من كارتريج. تمام. تمام، فعندي حاجه اسمها كوستو كوندريال جانكشن. كوستو يعني الريبس، كوندريال يعني جاي من الكارتريج. تمام، جانكشن يعني اتصال ما بين الريبس والكارتريج الموجوده في الاسترن. تمام، فحاجه من هنا. تمام، اللي هو الرقم 5. تمام، كوستو كوندريال جانكشن رقم 5. تمام، واروح ايه؟ واخد نقطة. تمام. طب بالنسبة هوصلها بايه بقى؟ هوصلها باللاست انتركوستال سبيس، يعني اخر واحد انتركوستال سبيس. تمام، اخر واحد خالص هوصلها بيه ال الكوستوكوندريال جانكشن اللي هو رقم 5. تمام، كده عملت ايه؟ المثلث. يبقى خلاص، يبقى الملخص كله خط موازي للفرتبرال كولوم، خط من الاسكابل لحد الكرينون، خط من الكوستوكوندريال جانكشن رقم 5 لحد اللاست انتركوستال سبيس. ده نفس الكلام، نفس الكلام. هنا الاسكالتيشن بتاع الهارت. تمام. بعمل اسكالتيشن للهارت ازاي؟ قال لك والله يا سيدي، تحت الاوركينون بالظبط. تمام، ما بين التالت والرابع انتركوستال سبيس. ما بين التالت والرابع ايه؟ انتركوستال سبيس، عند تحت الاوركينون بالظبط. تمام، اهو هنا بيعمل اسكالتيشن، راح عند الاوركينون ما بين ايه؟ التالت والخامس انتركوستال سبيس. تمام، وراح ايه؟ عامل اسكالتيشن للهارت. تمام، نفس الكلام، نفس الكلام. عندي سوبرفيشال ليمف نود. سوبرفيشال ده الباروتيد. تمام، دي الريتروفارينجيال، ده السبمانديبولر. هنا نفس الكلام. قالك بالنسبة لللنج بقى، عندك ايه؟ عندك واحدة كرينيال، واحدة في الميدل، واحدة يمين وشمال. واحدة كرينيال يبقى كرينيو تراكيا، كرينيو تراكيو برانكيال ليمف نود. تمام، هنا الميدل تراكيو برانكيال ليمف نود. تمام، هنا رايت وليفت. مين الليفت؟ الليفت هنا، الليفت هنا الليفت تراكيو برانكيال، وهنا ايه؟ الرايت تراكيو برانكيال ليمف نود. نفس الكلام. قال لك هنا ايه؟ في قدام الاسكابولا في ليمف نود اسمها بري سكابولار. تمام، وهنا طبعا الباروتيد، وعندك السمندلبر تحت، وعندك الريتروفارينجيال هنا. تمام، في حاجه قدام زي قدام الفيمر كده. تمام، هنا المفروض كده كده قدام ايه؟ قدام الفيمر بالظبط. تمام، اسمها ايه؟ اسمها بري كرولال ليمف نود. بري كرولال ايه؟ ليمف نود. وفي هنا السوبرا ميموري ليمف نود. تمام، بس كده.